سلام سلام البنات، اليوم قهوة العشية بواحد الكاطو بزاف بنين وخفيف، كاطو بذوق القهوة والكراميل وشوكولا. 3 مكونات رايحين يعطيو لها بنة ما شاء الله. بسم الله. 3 حبات تاع البيض مع قرصة تاع الملح، نضربهم مليح بال batteur. هنايا راني سرعت شوية الفيديو، نزيد عليها كاس تاع السكر ونضربو مليح كيما راكي تشوفي اختي، هكذا هكذايا ضربي مليح بال batteur. ومن بعد خلاص نزيد عليها مغرفه صغيرة تاع la vanille ومغرفه مليحة تاع مارغارين هكذا. هنا راني طلعت presse صغير تاع القهوة، نحيت منها نص كاس وهي هكذاك سخونة تغلي، فرغيها على هاد المكونات وخلطي بال fouet. زيدي عليها كاس تاع الفارينه، غربليه هكذا، جوزيه هنا في صفايه ولا سيار صغير مع 2 مغارف تاع الكاكاو هكذا، وخدمي بال fouet. هذيك الزبدة كامل تذوب parce que راهي القهوة راهي سخونة، وما تقوليش يطيب البيض ولا كاش حاجة، ما يصرى حتى حاجة. وزدنا عليها sachet تاع la levure، ما تجيش بزاف طالعه، تجي مليحة برك هكذا. ال four راهو شاعل وسخون على 180 درجه. ال moule تاعي bien sûr دهنتو بشوية زبدة ودرتلو الفرينة. نفرغ هاد الخليط ونحطها طيب، حركيها مليح باش تجي كامل مساوية هكذايا. هاوليك الشكل بعد ما طابت. هنا دخلت الموس باش نشوف الا راهي ماشي خضرة لداخل، تكون طابت مليح هكذا. نحيها، هاوليك الشكل تاعها طابت مليح من تحت. هاوليك ما تجيش بزاف خشينه، même la levure فيها غير un sachet واحد، هذاك واش شدي تدي غير sachet برك. حطيتها في الطبسي. ودوكا دائما نقول لكم التزيين اختياري. انا درت لها هنا شوية كراميل، عندي طوفيه كراميل درتها كطبقه اولى. تحبي حتى تزيدي تشربيها بالقهوة شربيها، دائما التزيين يقعد ليك انتي اختي. انا درتها هذه على طريقتي، شوية كاوكاو محمص هكذا، ودرت لها شوية شيكولا من الفوق. هاوليك النتيجة اللي تحصلي عليها، بزاف بنينه وخفيفة، شهية طيبة.